Bonjour tout le monde, je suis de retour. Aujourd'hui, on va vous présenter un résumé de Antigone. هاد المرة غادي نقدم لكم ملخص ديال Antigone. غنخدمو لي باساج، ما نخدموش بلا scène ولكن نخدمو بلي باساج. Pourquoi? Parce que Antigone est une tragédie moderne. فيها les entrées et les sorties des personnages. Bon, on va commencer par l'auteur. L'auteur, c'est Jean Anouilh. Le titre, c'est Antigone. Elle était écrite en 1942 et présentée en 1944. D'accord? Donc, elle est présentée en 1944. تكتبت في 1942 وتقدمت في 1944. Alors, on va commencer maintenant le résumé des passages. Le prologue, tous les personnages sur scène. Le prologue présente les personnages, le cadre spatio-temporel et donne des informations sur les événements qui précèdent. Comment et pourquoi Polynice et Théocle se sont fait la guerre. Créon, leur oncle, devient roi et ordonne les funérailles, des funérailles grandioses à Étiocle et interdit Polynice de sépulture. نحاول ما أمكن نشرح هادشي هذا. لو برولوج، شكون هو لو برولوج؟ لو برولوج الدور ديالو هو أنه غادي يقدم الشخصيات، il présente les personnages. Le cadre spatio-temporel، ملي كنقولوا لو cadre spatio-temporel تيقدم لنا المكان الزمان ديال المسرحية أو القصة. Et donne des informations sur les événements qui précèdent. Donc هنا راه كيقدم لنا les personnages وكيقدم لنا l'histoire. Comment et pourquoi Polynice et Étiocle se sont fait la guerre. علاش Polynice و Étiocle داروا الحرب. Créon, leur oncle Créon, l'âme ديالهم أو الخال, devient roi et ordonne des funérailles grandioses à Étiocle et interdit Polynice de sépulture. Donc في هاد الحرب هادي اللي وقعت بين بولينيس وإتيوكل ماتوا بجوج. إذا العم ديالهم كريون هو اللي غادي يولي لو روا، غادي يولي الملك، وغادي يعطي الأوامر باش أنه واحد فيهم اللي هو إتيوكل دار له جنازة، في حين أنه غادي يمنع أن على بولينيس لا سيبلتور. عافاكم بالنسبه للكلمه ديال لا سيبلتور هي داك الكلمه ديال لونتيرمون اللي غتلقاوها معوده كاع في لي كيسيون. داكوغ دونك في لي كيسيون ولا في داك لي زيكزامان ديالكم. دونك هذا بالنسبه لهذا الباساج هذا. عندنا لو برولوج. Qu'est-ce qu'il fait? Il présente les personnages et l'histoire. اش كيدير؟ كيقدم لنا الشخصيات والقصه. صافي. دونك لي ديتاي ولا التفاصيل حنا غادي نشوفوهم انطلاقا من لي باساج كي فون سويف. دابا غادي نمشيو لان اوتر باساج. أنتيغون لا نوريس. أنتيغون هي البطل الرئيسي ولا البطلة الرئيسية ديال هاد المسرحية. لا نوريس هي المربية. دونك نقراو هادشي هذا وعاد ديك الساعات نفهمو. Antigone rentre au palais à l'aube. Il rencontre sa nourrice qui lui demande d'où il vient. Il a soupçon d'avoir un amoureux. Antigone la persuade qu'il n'en a pas. Donc في هذا الباساج هذا غادي يكون عندنا جوج ديال الشخصيات اللي هما أنتيغون ولا نوريس. أنتيغون شنو دارت؟ خرجت مع الربعة ديال الصباح. دونك أنتيغون رونتر أو بالي. دونك يعني ملي كنقولو رونتر أو بالي يعني راها كانت خارجة ألوب في الفجر معاياش مع 4h du matin. دونك 4h في الربعة ديال الصباح. فاش غادي تجي شكون اللي غتلقاها لا نوريس. لا نوريس هي المربيه. تقول له استاذ في الام ديال انتيغون. الام ديال انتيغون الي ديجا مورت. الام ديال انتيغون سابيل جوكاست. من بعد غادي نهضروا عليها في داكشي اللي غادي يجي. il lui demande d'où il vient. دونك هنا داك لا نوريس بحكم المهمة ديالها سولتها فين مشات في الربعة ديال الصباح واتهمتها بأنها ربما مشات تلاقى مع شي حد. داكا أنتيغون بواحد مجموعة ديال الوسائل تهرب من هذا السؤال هذا
وغتقول لها بأنها ما عندها لا شي حد تتلاقى معاه لا حتى حاجة، ولكن ما كتقولهاش علاش خرجت في الصباح. دونك لاحظوا معايا في الباساج الأول عندنا ان سول بيرسوناج كي بريزونط لي زوطخ بيرسوناج. في الباساج الثاني غادي يبدا هنا بالنسبة لهذا الباساج هذا غادي نهضروا على لا سورتي ماتينال دونتيغون ولا لا سورتي نوكتيرن دونتيغون، يعني الخرجة الصباحية ولا الليلية ديال أونتيغون. كنحاول ما أمكن نجمعوا الأفكار. دابا غادي نمشيو لان اوتر باساج غنديرو بحال هكا عفاكم. أنتيغون إسمن، أنتيغون إسمن. نقراو هاد لو باساج، نقراو هاد الفكرة هادي، نقراو هاد الملخص هذا ومن بعد نحاول ما أمكن نشرح لكم. Ismène se réveille tôt, elle aussi, contrairement à ses habitudes. Il veut empêcher sa sœur d'aller enterrer le cadavre de Polynice et l'ont dissuadé. Ils font tous son argumentation sur sa peur de crayon, des attitudes violentes des habitants de Thèbes. Il a surtout peur de souffrir et de mourir. Antigone rejette tous les arguments de sa sœur qui doit l'aider, car enterrer leur frère est leur devoir. Donc هنا في هذا الباساج هذا غتلاحظوا معايا عندنا un autre personnage اللي هو إسمن. c'est qui إسمن؟ إسمن c'est la sœur d'Antigone, c'est la sœur d'Antigone. خدت أنتيغون. إسمن se réveille tôt elle aussi، يعني غادي تفيق بكري حتى هي. contrairement à ses habitudes، يعني ماشي بحال العادة ديالها. Il veut empêcher sa sœur d'aller enterrer le cadavre de Polynice. وغتحاول ما أمكن تمنع أختها باش أنها تدفن خوها بولينيس. كتستعمل واحد المجموعة ديال لي زارغيومون. Il fonde toute son argumentation sur sa peur de crayon. شنو هو الارغيومون ديالها؟ هو أنها الخوف من crayon. الحجة ديالها أنها خايفة من crayon. Des attitudes violentes des habitants donc de Thèbes. دونك إلا دفنت خوها غادي تكون الثورة ديال هادوك السكان ديال طب. شنو هاد طب؟ طب هي لا فيل، هي المدينة فين غتوقع القصة. Il a surtout peur de souffrir، هي خايفة مناش؟ من المعاناة. et de mourir، ومناش؟ ومن الموت. نزيدكم حاجة أخرى. أنتي دونك إسمان راها كبر من ياش؟ كبر من أنتيغون. ايوا ملي كنقولوا بأنها كبر من أنتيغون cela veut dire quoi؟ cela veut dire بأن عندها l'expérience، عندها التجربة، عندها لا sagesse، عندها الحكمة. كتحاول انطلاقا من هاد l'argument هذا بأنها تقنع أختها باش ما ديرش شنو ما ديرش، باش ما ديرش داك لو بروجي ديالها واللي هو enterrer le cadavre de Polynice. نزيدكم لي زوطخ argument ديالها هي الخوف والمعاناة وخصوصا الخوف من الموت. أنتيغون هادشي هذا كله أنتيغون ما غتقبلوش. rejette tous les arguments de sa sœur qui doit l'aider car enterrer leur frère est leur devoir. هنايا من خلال هاد الجملة هادي كيبان بأن أنتيغون ما قبلتش داك الحجج ديال أختها. وكتقول بأن الدفن ديال خوها اللي مرمي، دونك ولا جثة ديال خوها اللي مرمية، دونك هذاك بالنسبة ليها واجب. صافي. دونك هذا بالنسبة لو باساج اللي فيه أنتيغون إسمن. نمشيو دابا ان اوتر باساج أنتيغون لا نوريس. لا نوريس دونك نقرا دونك هاد لو بيتي ريزومي هذا ديال هاد الباساج ومن بعد نشرح لكم. Antigone la nourrice. La nourrice constate qu'Antigone souffre et cherche à la réconforter. Antigone fait une sorte de testament concernant sa chienne douce, ce qui peut montrer qu'elle s'apprête à les quitter. هنا كما كتلاحظوا معايا أنتيغون اي لا نوريس. هذه المرة الثانية فاش كتلاقى أنتيغون ولا نوريس. هاد لا نوريس كونستات يعني كتلاحظ كأنتيغون سوفر بأن أنتيغون كتعاني. اشيرش على ريكونفورتي يعني وكتحاول ما أمكن تواسيها. أنتيغون في une sorte de testament غتوصي باش غتوصي بواحد الكلبة ديالها qui s'appelle Douce, la chienne d'Antigone qui s'appelle Douce.
هنا مادام كتوصي بهاد لاشين دوس cela veut dire que أنتيغون صافي كتوجد راسها باش أنها تفارق هاد الناس اللي كاينين في القصر، لا نوغيس ختها إيمون، حنا نهضرو على إيمون ولا كرايون قاع لي جون اللي كاينين في القصر. دابا غادي نمشيو أنتيغون Aimon. Antigone fait ses adieux à Aimon et lui dit de manière catégorique qu'elle ne sera jamais sa femme et qu'ils n'auront jamais d'enfant. فهاد لو باساج هذا ديال Antigone Antigone fait ses adieux à Aimon. هنا كتودع Aimon. Aimon شكون هو الخطيب ديال أنتيغون، هو لو كوزان ديال أنتيغون، داكوغ، هو ولد كرايون. في هاد الباساج هذا قبل ما دير هاد لي زاديو، قبل ما تودع ايمون، غادي تحاول ما امكن دونك غادي تطلب من ايمون، غتطلب منه السماح، il va lui demander باردون. علاش؟ لانها كانت دابزو ايوا، وهو قبل داك المسامحه، قبل داك الاعتذار ديالها. كما قلنا قبل الاعتذار ديالها هما يبداو كيحلموا بان بوتي بيبي، كتعرفوا لي فيونسي دونك يحلموا بان بوتي انفون، ولكن المشكل هو ان في الاخر انتيغون va refuser le mariage avec ايمون. علاش؟ لان في لا تراجيدي من الاول تيقولنا داك لو برولوغ بان انتيغون va mourir، c'est-à-dire ما غاديش عمرها ما غادي تكون الزوجة ديال ايمون. دونك هذا الباساج اللي فيه انتيغون اي ايمون. دابا غادي نمشيو هاد ان اوتر باساج بين انتيغون و إسمين، هادي المرة الثانية باش غادي تلاقى انتيغون مع إسمين. دونك اون فا لير، دونك اون فا lire. Alors on va lire. Ismène revient pour empêcher Antigone d'aller enterrer Polynice. Cette dernière lui avoue que trop tard, elle l'a déjà fait le matin. هنايا إسمين رجعت باش أنها تمنع أختها باش أنها تمشي تدفن خوها، ولكن باش أن أنتيغون تدفن خوها، ولكن هي الأخيرة كتقول لها بأنها ديجا مشات في الصباح بكري. حنا كنا هضرنا على فاش كانت مع لا نوريس 4 heures du matin. صافي دونك هادي بين أنتيغون و إسمين pour la deuxième fois. D'abord غادي نمشيو à notre passage نقراوه et on va vous expliquer. Jonas le garde, Crayon le page. Le garde vient informer Crayon que quelqu'un a recouvert de terre le cadavre de Polynice, qu'on a retrouvé une pelle d'enfant. هنايا في هذا الباساج هذا شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو جوناس لو غارد. جوناس هذا واحد من الحراس، هو الرئيس ديال الحراس. هنايا كرايون هو لو روا، لو باج هو الخادم ديالو. Le garde vient informer Crayon que quelqu'un a recouvert de terre le cadavre، يعني أن شي حد حاول ما أمكن يدفن le cadavre de Polynice، وراه خلى واحد لا بوتيت بال. هذيك لا بال هي واحد البالا باش يبنيو، دونك لا بوتيت بال دونفون. دونك هذا بالنسبة لهاد لو باساج هذا اللي فيه جوناس لو غارد، كرايون et le page. دابا غادي نمشيو ان اوتر باساج. هاد نوتر باساج اللي غنلقاو فيه واحد لو بيرسوناج. هاد لو بيرسوناج سي لو كور. شنو هو الدور ديال لو كور؟ سون رول سي دو كومونتي لو ديرولمون دي زيفينمون، يعني هو هذا غادي يبقى يعطي واحد تعليقات على مجريات الاحداث، ما كيشاركش بزاف في الاحداث ولكن المهم كيعطي تعليقات. L'histoire et à son paroxysme Anouilh, à travers le personnage du cours, présente sa conception de la tragédie et du drame. غير باش تعرفوا فوق ما كيكون هاد لو كور هذا، عرفوا بيه يكون واحد ليفينمون اللي مهم ومهم بزاف. شنو هو الدور ديال هاد لو كور هذا هنايا؟ هو انه غادي يقدم لنا واحد الفرق بين لا تراجيديا et du drame. دونك بين لا تراجيدي، شنو هي لا تراجيدي وشنو هي لو درام.
صافي. دونك هنا ندير الامور اللي هذا فوق ما كيجي هاد لو كور، عرف باللي غيكون واحد ليفينمون اللي كيثير الانتباه. دونك باش ما نطولوش، Antigone et les trois gardes. Les gardes capturent Antigone et l'amènent au palais. Ils discutent de la prime qu'ils vont toucher, des plaisirs qu'ils vont s'acheter avec cet argent. كما كتلاحظوا معنا قلنا لو كور فاش تيكون يعني شي حاجة اللي مهمة غتوقع. شنو هنايا هي لاغستاسيون ديال أونتيغون. هنا غادي يشدو أونتيغون. غدا إن شاء الله غادي نكمل لكم الملخص. تابعونا وشجعونا وديروا تعليقات زوينة عافاكم باش نكملوا باش نعاونوكم. surtout restez chez vous.